السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة جايلكم فيديو جديد إن شاء الله يعجبكم. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسيش تحطي لايك لو عجبك الفيديو، تعملي اشتراك للقناة. يلا بينا نسمي الله ونشوف النهاردة هنعمل ايه. احنا النهاردة هنعمل بطاطس، هنوفر الزيت ونوفر صحتنا. بصوا الزيت غلي، حتى زيت التموين يعني فكل حاجة غليت. هنوفر زيت ومش كده كمان، يعني هنوفر صحتنا بقى وبلاش زيوت ونوفر، وكمان ولادنا نعودهم على اكل صحي. عايزه اقول لكم بطاطس لو اكلتيها في اغلى المطاعم يعني. بصوا انا هنا معايا بطاطس من اللي هي الحجم الصغير دي اللي احنا بنسلقها، قطعتها نصين كده وسلقتها، مش اكتر من كده، وحطيت لها شويه ملح في السليق بس كده. جيت هنا برضو بعد ما قشرتها، بصوا بره بيعملوها من غير تقشير، بس هنا احنا مصريين ولادنا يستغربوها. بعد ما قشرتها قطعتها يعني كل نص كده صبعين، وفرشت ورقة زبدة على الصاج الفرن بتاعي، وضفت بس شوية زيت، بصوا يعني صغيرين جدا زي ما انتوا شايفين كده مش اكتر. ممكن تحطي زيت زيتون، ممكن لو ما عندكيش تحطي زيت عادي جدا، وشوية كمون معتبرين كده، وكمان شوية بابريكا وشوية ملح. ولو عندك بقى شوية زعتر كده ناشفين، من اللي بجيبهم من الجنينة بتاعتي دي وانشفهم كده، تحطي هتبقى تحفة. وممكن تشتري الزعتر ده من اي محل يعني بيبيع توابل وبهارات. بس كده كده بطاطس بتاعتي جاهزة وتحفة. انا عايزة اقول لكم من قبل ما تدخل الفرن وهي ريحتها عظيمة. هقلب بقى كل البطاطس بتاعتي دي مع بعضها كده، وبس خلاص البطاطس بتاعتي خلصت، ومن غير قلي ومن غير تحمير وعايزه اقول لكم بقى احنا المصريين بنستعمل بطاطس مقليه دي كتير. شوفي هنوفر زيت قد ايه وغير الطعم. هنا بقى خلاص فردتها كده في الصينيه بتاعتي، ومفروش الورقه الزبده، وتمام التمام. يلا بينا ندخل الفرن. تعالوا بقى اوريكم هيبقى شكلها ازاي. بصوا تعالوا بقى، الجمال ولا الريحه. دي مش بطاطس، دي جايه من حته تانية. عملت شويه مكرونه سباكيتي. بصوا بقى انت ممكن تنشفيها في الفرن زي ما انت عايزه، متوسطه كده زي ما تحبي. بصوا بقى الجمال، وصحيه ومن غير زيت خالص.